بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأله جل في علاه أن يتقبل منا ومنكم هذه الطاعة، وأن يجعل هذا المجلس في ميزان حسناتنا وحسناتكم، وأن يرفع به الدرجات، إنه ولي ذلك والقادر عليه سبحانه. لا زال الحديث أيها الأحبة موصولا حول متن الطحاوية لأبي جعفر الطحاوي عليه رحمة الله، وكنا بالأمس قد وقفنا عند المسألة 53 عند قول الماتن رحمه الله: وأصل القدر سر الله تعالى في خلقه، لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل. والملاحظ لمتن الشيخ الطحاوي والقارئ له يلاحظ أن الشيخ ركز كثيرا في مسألة القدر، وإن ذهب في المتن فإنه لا بد أن يرجع لها مرة أخرى. وهذا ملاحظ أنه ذكر مواضيع القدر في أماكن مختلفة، مع أنه أحيانا قد يطرح نفس المسائل التي سبق وأن طرحها. وهذا يمكن أن يستشف القارئ لهذا المتن منه شيئا، وهو أن عصر الشيخ الطحاوي عليه رحمة الله كان ربما يعانون من مثل هذه الإشكالية لإشكالية القدر، وربما أنه كان هناك من يثير الشبه حول مسألة القدر، سواء كان من القدرية أو المعتزلة أو غيرهم حتى ممن يثير الشبه في مثل هذه المسائل. فلعل هذا هو الذي جعل الشيخ يكثر من طرح مسألة القدر في أكثر من موضع من هذا المتن. وسبق أن تكلمنا عن أن القدر سر الله تعالى في خلقه، وأنه لم يطلع عليه أحد ممن خلق، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. ولذلك يقول الشيخ: والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان، يعني التعمق في مسائل القدر ومحاولة استيعابها بالعقل، هذا سيجر الإنسان إلى الخذلان، سيخذل في النهاية، لأن العقل لا مجال له في أمور الغيبيات، وبالتالي فإن هذا العقل سيخذله في النهاية. ولربما ليس فقط مجرد خذلان، بل ربما أوقعه في حرمان الإيمان، وحرمان الطاعة، وحرمان الدرجات العلى. والمتأمل في كثير ممن سلك هذا المسلك، أعني مسلك التعمق في مسائل القدر، يرى كيف وصل بهم الحال من الضلال والحيرة في شأنهم وفي شأن حتى ربهم، بسبب إطلاق العنان لهذا العقل. ولذا قال: ذريعة الخذلان وسلم الحرمان ودرجة الطغيان، حيث أنه يصل إلى درجة من مجاوزة الحد في محاولة فهم ما لم يأذن الله تبارك وتعالى فيه بأن يعلم، كونه من مسائل الغيب. ثم يقول الماتن بعد ذلك، يقول: فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة، يعني لا تترك المجال لعقلك أن يخوض في هذه المسائل الغيبية المتعلقة بالقدر، التي سيصدم فيها بعدم حصوله على إجابة شافية، كونه سر من أسرار الله تبارك وتعالى. فيحذر الإنسان من النظر في مثل هذه المسائل، أو التفكير فيها، أو الوسوسة، أو القراءة في كتب الذين يخوضون في مثل هذه الأشياء، أو التعلق بشبههم، فإنها ستجرهم إلى الهاوية عياذا بالله. ثم يقول: فإن الله تعالى طوى علم القدر عن أنامه، هذه مسألة ذكرها قبل قليل في مسألة أن القدر سر، ونهاهم عن مرامه، أي نهى عن طلبه والسعي وراءه، كما قال تعالى في كتابه: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، أي أن هذا القدر هو من أفعال الله تبارك وتعالى التي حكمته فيها بالغة، علمناها أو لم نعلمها. والله سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء ويعمل ما يشاء، وليس لنا أن نسائله سبحانه وتعالى أو نحاسبه على فعله، إنه لما لم يفعل كذا ولما لم يفعل كذا ولما لم يكن كذا،
هذه من الأمور التي لا تجوز في حق الله تبارك وتعالى، لأنه سبحانه لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فمن سأل لما فعل فقد رد حكم الكتاب، من سأل لما فعل فقد رد حكم الكتاب. وهناك فرق بين التفكر في فعله سبحانه وتعالى وبين السؤال في سبب فعله، قد يظهر أحيانا السبب في أفعاله تبارك وتعالى، فإن ظهرت الحكمة في أفعاله والأسباب التي أدت إلى هذه الأفعال فهذا فضل من الله ومنه وفتح منه سبحانه وتعالى على عباده. وإن لم تظهر الحكمة في أفعاله تبارك وتعالى فهو لا يسأل سبحانه عما يفعل، وهو لم يخلق شيئا عبثا، ولا خلق السماوات والأرض يعني لهوا، ولم يكن سبحانه وتعالى ليلهو ولا ليلعب في خلقه، فكل ذلك لحكمة بالغة أرادها سبحانه وتعالى. قال: ومن رد حكم الكتاب كان من الكافرين. من رد حكم الكتاب كان من الكافرين. المقصود بالكتاب هنا إما أن يكون مقصود القرآن، أي من رد حكم القرآن، أو كان يكون مقصود أيضا بالكتاب ما هو مكتوب في اللوح المحفوظ، ما هو مقرر في حق ابن آدم. من رده واعترض عليه فإن حكمه من الكافرين، وهذا لا شك فيه، لأنه اعتراض على حكمة الله سبحانه وتعالى وعلى قضائه وقدره. قال: فهذا جملة ما يحتاج إليه من هو منور قلبه. هذه جملة يعني ما سبق من كلام ومن نصائح ومن إرشادات في هذا الباب. قال: هذا هو ما يحتاجه من قلبه قلب منور، أي نوره الله عز وجل بالهدى والحق والتوفيق والإيمان. وهذا من صفات أولياء الله تعالى، وهي درجة الراسخين في العلم الذين يسلمون لله تبارك وتعالى في جميع شؤونهم. ثم يقول بعد ذلك في المسألة 56 يقول: لأن العلم علمان، علم في الخلق موجود وعلم في الخلق مفقود، فإنكار العلم الموجود كفر وادعاء العلم المفقود كفر. علم في الخلق موجود، المقصود به علم الشريعة وأصولها وفروعها، وحكم هذا العلم أن نؤمن به ونصدق به، ومن أنكره فقد كفر. هذا هو العلم الموجود الذي أطلعنا الله تبارك وتعالى عليه وأمرنا أن نمتثله في كتابه سبحانه وتعالى وفي سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم، فهو العلم الموجود. قال: وعلم في الخلق مفقود. والعلم الذي هو في الخلق وله ارتباط بالخلق مفقود هو علم القدر الذي طوى الله علمه عن الخلق، وحكمه أيضا أن نؤمن به ونصدق ونفوض علمه إلى الله، ولا نخوض فيه بالباطل. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. قال: ولا يثبت الإيمان إلا بقبول العلم الموجود، يعني لا يثبت الإيمان في قلب الإنسان إلا بامتثال العلم الموجود الذي هو علم الشريعة، وترك طلب العلم المفقود، يعني الإعراض عن السعي وراء أمور القدر ومسائل القدر التي يعني قد يضل الإنسان بسبب السعي وراءها ولا يهتدي. ثم انتقل الماتن بعد ذلك إلى مسألة اللوح، ولذا قال: ونؤمن باللوح والقلم وبجميع ما فيه قد رقم. واللوح المقصود به كما تعلمون اللوح المحفوظ، وهو اللوح الذي كتبت فيه مقادير الخلائق، والله أعلم بهيئته وكيفيته. يعني هذا اللوح قد وردت فيه أوصاف لكنها لا تصح هذه الأوصاف، فنبقى على ما وصفه الله عز وجل به من أنه هو اللوح المحفوظ، هو المكنون، وهو الكريم، وهو الذي لا يمسه إلا المطهرون. المقصود به اللوح
اللوح المحفوظ، فنصفه بما وصفه الله تبارك وتعالى به، فهو أعلم به سبحانه وتعالى. وأما القلم فالمقصود به قلم المقادير، أي القلم الذي كتبت به مقادير الخلائق، القلم الذي كتبت به مقادير الخلائق. وقد ورد في القلم قوله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما خلق الله القلم قال له اكتب، قال ما أكتب؟ قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. وهذا الحديث فيه روايتان في نطقه ولفظه. فقوله فأول ما خلق الله القلم فيها رواية بالنصب، نصب أول والقلم، أي أول ما خلق الله القلم. والمراد هنا أن أول عمل قام به القلم بعد خلقه هو الكتابة. أول عمل قام به القلم بعد خلقه هو الكتابة. والرواية الثانية التي وردت في لفظه ونطقه هي برفع أول والقلم، ومعناها أنه أول المخلوقات، أنه أول المخلوقات. وإذا كان هو أول المخلوقات فإن في الأمر إشكالية، وذلك أن هناك نصوص أخرى ذكرت أن أول المخلوقات هو العرش، هو العرش وليس القلم. ولكن يمكن أن يجمع بين الأمرين، بين أن أول ما خلق هو العرش وأول ما خلق القلم. فالأول الجمع بين المسألتين. أولا إن كان لفظ الحديث بالنصب فلا إشكالية، لأنه يكون المقصود الكتابة، ويكون أول المخلوقات على الإطلاق هو العرش. وإن كان المقصود الرفع، أي أنه أول المخلوقات، فقد ذكر أهل العلم أن المقصود بأنه أول المخلوقات أي أول المخلوقات المرتبطة بعالمنا، المرتبطة بعالمنا، فهو له صلة بمقاديرنا، له صلة بمقاديرنا، فقالوا هو أول المخلوقات من هذا العالم. وإلا فالصحيح أن العرش يعني قبله، الصحيح أن العرش قبله، لأنه ورد في الحديث قوله صلى الله عليه وسلم: كتب الله مقادير الخلائق قبل إيش؟ أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. في الحديث قال: وعرشه على الماء، وعرشه على الماء. إذن العرش سابق للقلم، فيكون المراد بأولية القلم إما أن المراد أي حين خلق، أول أي حين خلق القلم، وإما أن المراد أن أول المخلوقات من عالمنا المتصل بنا كما ذكرنا، والله تعالى أعلم. قال: ونؤمن باللوح والقلم وبجميع ما فيه قد رقم، أي بجميع ما قد كتب فيه، أي في اللوح المحفوظ بهذا القلم الذي خلقه الله جل جلاله. ثم يقول بعد ذلك: فلو اجتمع الخلق كلهم على شيء كتبه الله تعالى فيه أنه كائن ليجعلوه غير كائن لم يقدروا عليه. هو هنا يريد أن يشير إلى حديث ابن عباس، حديث ابن عباس: يا غلام إني إيش أعلمك كلمات. وذكر في حديثه صلى الله عليه وسلم مسألة أن الخلق لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء ما ضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء ما نفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، رفعت الأقلام وجفت الصحف، وكما قال صلى الله عليه وسلم. وقد دلت السنة على أن الأقلام 4، أقلام المقادير 4 أقلام. القلم الأول هو القلم العام والشامل لجميع المخلوقات، وهو المرقوم في اللوح المحفوظ، وهو المرقوم في اللوح المحفوظ، وفيه كتب كل شيء، وفيه كتب كل شيء من ذلك الوقت وإلى أن يرث الله عز وجل الأرض ومن عليها. وهناك أقلام تفصيلية، وهناك أقلام تفصيلية بعد ذلك للقلم العام. فالقلم الثاني
وهو خبر خلق آدم، خبر خلق آدم، وهو عام أيضا، ولكنه عام لبني آدم فقط، يعني يتكلم فقط عن، يكتب فقط ويتكلم عن مقادير الخلق، عن مقادير آدم وخلقه وذريته، كما ذكر ذلك أهل العلم. القلم الثالث وهو ما يكون في رحم الأم، ما يكون حين يرسل الملك إلى الجنين في بطن أمه، فيكتب رزقه وأجله وشقي هو أم سعيد. أما القلم الرابع فهو القلم الموضوع على العبد عند بلوغه، القلم الموضوع على العبد عند بلوغه، وهو قلم الكرام الكاتبين، الكرام الكاتبين الذين يكتبون إيش؟ أعمال بني آدم، يكتبون أعمال بني آدم من خير وشر. فهذه هي الأقلام الأربعة المذكورة في سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. ثم يقول الشيخ بعد ذلك قال: ولو اجتمعوا كلهم على شيء لم يكتبه الله تعالى فيه، أي لم يكتبه في اللوح المحفوظ، ليجعلوه كائنا لم يقدروا عليه، بمعنى أن كل شيء قد حسم وختم وانتهي منه. قال: جف القلم بما هو كائن إلى يوم القيامة، أي لا تغيير ولا تبديل فيما كتب عما كتب في اللوح المحفوظ، عما كتب في اللوح المحفوظ. قال: وما أخطأ العبد لم يكن ليصيبه، وما أصابه لم يكن ليخطئه، أي أن كل شيء بقضاء وقدر، أي أن كل شيء بقضاء وقدر. فما كان لشيء أخطأ العبد أن يصيبه، وما كان لشيء أصاب العبد فيخطئه، فكل شيء بقضاء الله عز وجل وقدره. قال: وعلى العبد أن يعلم أن الله قد سبق علمه في كل كائن من خلقه. أيضا هذه من المسائل التي سبق وتحدثنا عنها، اللي هو العلم الأزلي، علم الأزلي، وهي المرتبة الأولى من مراتب القدر، وهو علم الله عز وجل بالأمور أو بالكائنات قبل حدوثها أزلا، فقدر ذلك تقديرا محكما مبرما، أي لا خلل فيه. قال: ليس فيه ناقض، ليس فيه ناقض، يعني لا يوجد شيء ينقض هذا الشيء المبرم والمكتوب، ولا معقب، ولا يوجد شيء يرده ويقف أمامه، ولا مزيل، لا شيء يمحوه ويزيله، ولا شيء يغيره ولا ينقصه، فكل شيء يحدث وفق ما أراده الله عز وجل وقضاه وكتبه سبحانه وتعالى ثم شاءه. قال: ولا زائد من خلقه في سماواته وأرضه، أي لا يزيد في هذا الكون شيء لم يرده المولى عز وجل، لا في السماوات ولا في الأرض، لا يزيد شيء من مثقال ذرة، لا يحصل شيء في هذا الكون ولا يزيد فيه شيء لم يرده المولى جل وعلا في كونه سبحانه وتعالى، لا يكون في ملكه إلا ما يريد. قال: وذلك من عقد الإيمان، وذلك من عقد الإيمان، أي ذلك يشير إلى ما سبق من كلام، وأصول المعرفة والاعتراف بتوحيد الله تعالى وربوبيته، أي أن هذا الكلام هو من الاعتراف بأن الله يفعل ما يشاء، وأن الخلق خلقه، والأمر أمره، والشأن شأنه سبحانه وتعالى، لا يكون في خلقه إلا ما أراده سبحانه وتعالى، ولا يفعل في كونه سبحانه وتعالى إلا ما أراده عز وجل. وذلك من الإيمان بتوحيد ربوبيته الذي هو توحيد الله بأفعاله، كما قال تعالى في كتابه: وخلق كل شيء فقدره تقديرا، وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وقال تعالى: وكان أمر الله قدرا مقدورا. قال: فويل لمن صار لله تعالى في القدر خصيما، وأحضر للنظر فيه قلبا سقيما، أي ويل لكل من خاصم الله في قدره. والخصومة لله في قدره هي بالاعتراض عليه أو التكذيب له،
هي بالاعتراض عليه والتكذيب له. فالشيخ هنا يتوعده بوعيد الله تبارك وتعالى الوارد في كتابه سبحانه وفي سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم، فإنه لا يخاصم القدر ولا يعارضه ولا يصادمه إلا صاحب قلب سقيم، صاحب قلب سقيم، صاحب قلب مريض امتلأ بالشبهات، ولذلك أخذ يخاصم الله سبحانه وتعالى في قدره. ولو كان قلبا صحيحا سليما لسلم لله تبارك وتعالى تسليما مطلقا. ثم يعلل سبب خصومة بعض الناس لله في قدره، فيقول لقد التمس بوهمه في فحص الغيب سرا كتيما، يعني حاول وظن بوهمه أنه يمكن أن يلتمس سر غيب الله تبارك وتعالى في قدره، ولذلك وصل إلى نتيجة أنه أخذ يفتري على الله ويتأفك على الله ويقول ما ليس له به علم، ولذا قال وعاد بما قال فيه أفاكا أثيما نعوذ بالله. ثم انتقل الشيخ بعد حديثه عن مسألة القدر التي أطال النفس فيها وذكرها في مواضع مختلفة، انتقل للكلام عن العرش والكرسي، فقال والعرش والكرسي حق وهو مستغن عن العرش وما دونه. والعرش والكرسي حق وهو مستغن عن العرش وما دونه. العرش كما هو عند أهل السنة المقصود به سرير ذو قوائم تحمله الملائكة، خلقه الله واستوى عليه استواء يليق بجلاله، وهو مخلوق عظيم لا يحيط بعظمته إلا من خلقه، بل هو أعظم المخلوقات على الإطلاق، وهو سقف العالم كالقبة فوق المخلوقات، وهو كما جاء في بعض الآثار وهو سقف جنة الفردوس، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من ورثتها. قال والعرش والكرسي حق. وأما الكرسي فقد وردت فيه أقوال مختلفة، منهم من قال بأن المراد بالكرسي العلم، ومنهم من قال المراد بالكرسي العرش، وقد يكون هذا القول محتمل، يعني من قال بأن الكرسي هو العرش هذا قول محتمل، وإن كان بعض أهل السنة يدفع هذا دفعا شديدا ويرى بأن الكرسي ليس هو العرش. والوارد عن ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه ترجمان القرآن وهو أعلم بكلام الله تبارك وتعالى، الوارد والثابت عنه أن الكرسي هو موضع قدمي الرحمن، والله تعالى أعلم. قوله وهو مستغن عن العرش، طبعا معلوم أن الكرسي جاء ذكره في آية الكرسي، وسميت الآية باسمه وسع كرسيه السماوات والأرض، وهذه الآية تدل على عظم أيضا هذا المخلوق أعني الكرسي، فإذا كانت السماوات والأرض لا تمثل شيئا بالنسبة له وهو موضع قدمي الرحمن،
فكيف هو إذا قورن بالعرش؟ ليس أيضا شيء مقارنة بالعرش. ثم إذا قورن العرش بمن خلقه سبحانه وتعالى خلق ومع عظمه، هذا أمر لا يكاد يتصوره عقل. لا نملك إلا أن نقول سبحان الله، فنجله ونعظمه سبحانه وتعالى ونكبره تكبيرا. قوله وهو مستغن، هنا مسألة مهمة. فهو أراد أن يبين أن خلق الله للعرش والكرسي ليس لحاجة إليه، بل له في ذلك حكمة اقتضته. هل نعلم هذه الحكمة؟ لا، لكن حتما ويقينا وجزما ونقسم على ذلك أن الله سبحانه وتعالى لم يخلقه لحاجة، فهو لا يحتاج إلى شيء من مخلوقاته، بل نحن من نحتاج إلى العرش. فالملاحظ أن الكون له ارتباط بالعرش فيما يتعلق بالجنة وما يتعلق بكونه سقف العالم وغيرها من المعاني. فأما الله جل جلاله فليس محتاجا له. وقد تثور شبهة عند بعض الناس في مسألة الاستواء، لأنه إذا ذكر العرش فلا بد أن يذكر إيش؟ أن يذكر الاستواء، لا بد أن يذكر الاستواء. الرحمن على العرش استوى. ومسألة استواء الله تبارك وتعالى ذكرت في القرآن في أكثر من 7 مواضع، وكذلك ذكرت في السنة، وأن الله سبحانه وتعالى لا يأتي ذكره إلا وهو مستو على عرشه، كما ذكر ذلك السلف. ومفهوم الاستواء عند السلف أن الاستواء هو العلو والارتفاع والصعود والاستقرار. العلو والارتفاع والصعود والاستقرار. فالله سبحانه مستو على عرشه، عال عليه سبحانه وتعالى. طيب، هل يصح أن يفسر الاستواء بالجلوس والقعود؟ لا يصح. طيب وإن فسر بذلك فما الذي يترتب عليه؟ تشبيه الخالق بالمخلوق. ولما لا نقول جلوس يليق بجلاله أو قعود يليق بجلاله؟ لأنه لفظ لم يرد به السنة ولا القرآن. يمكن يكون من معاني الاستواء، قد يكون عند العرب من معاني الاستواء. على كل حال ذكر بعض السلف أنه يمكن أن يوصف بالجلوس والقعود، ولكن يقال جلوس يليق بجلاله وقعود يليق بجلاله. وأذكر أن الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله علق على هذه المسألة وذكر كلام السلف فيها، قال: ولكن في نفسي منه شيء، في نفسي من هذا الكلام شيء، لكن عموما من باب الأمانة العلمية أنه ذكر. وتحفظ الشيخ ابن عثيمين على هذا الأمر له وجهه، فنقتصر على ما ورد في القرآن والسنة، ولا نعلم نصا يقول بمسألة القعود والجلوس. والذين قالوا بذلك أيضا لا يثرب عليهم، لأنهم كأي صفة أخرى يرونها ولا يشبهون فيها. فمثلا الله يوصف بأن له بصر، ويوصف بأنه يتكلم، ويوصف بأن له يد، واضح ولا لا؟ وهي أمور تليق بجلاله سبحانه وتعالى لا يشبه فيها بخلقه. فلو فهم ذاك كما فهم هذا فلا إشكالية، لا إشكالية. لكن البعد عن مثل هذا
أولى حتى لا يشكل على السامع ويفهم فهما مغلوطا. طبعا قد يشكل مسألة الاستواء، قد تشكل كما قلنا على بعض الناس، فلا يتصور الإنسان كيف يكون العالي فوق السافل، كيف يكون العالي فوق السافل، فالله فوق إيش؟ فوق العرش. فهذه المسألة قد تشكل. وبالنسبة لله تبارك وتعالى لا يلزم أن يكون السافل حاويا للعالي محيطا به جل جلاله، هذا غير لازم. ولا أن يكون الأعلى مفتقرا ليش؟ للأدنى أو الأسفل. ويمكن أن نتصور هذا الأمر بالنظر إلى السماء، فالسماء فوق الأرض، هذا بنص القرآن، وهو أمر نعلمه أن السماء فوق الأرض، وليست السماء مفتقرة إلى الأرض، ليست السماء محتاجة إلى الأرض، ولا هي متصلة بها، ولا الأرض حاوية إيش لها. واضح ولا لا؟ فعلى هذا فإنه يمكن أيضا أن تفهم مسألة استواء الله عز وجل على عرشه من هذا الباب، فالرب أعظم شأنا وأجل قدرا من أن يلزم من علوه سبحانه وتعالى أن يكون العرش حاويا له، وأن يكون محتاجا إلى إيش؟ إليه سبحانه وتعالى. وإذا أنا أتصور هذا في موضوع السماء والأرض، فكيف لا يمكن أن أفهمه فيما يتعلق بالله جل جلاله؟ وقد جاء في الآثار أن العرش محمول بقدرة الله تبارك وتعالى، محمول بقدرة الله تبارك وتعالى وقوته سبحانه، من غير كيفية نعلمها. وجاء أيضا في بعض الآثار أن الله عندما أمر الملائكة بأن يحملوا العرش قالوا ما استطعنا، يعني ما استطاعوا أن يحملوه، فقال قولوا لا حول ولا قوة إلا بالله، فقالوها فحملوه. وهذا يدل على أن حملهم للعرش إنما هو بحول الله عز وجل وقوته. قال وهو مستغن عن العرش وما دونه، أي كل العرش وما دونه من المخلوقات يدخل فيها كل شيء، يدخل فيها الملائكة والجن والإنس والسماوات والأرض، يدخل فيها هذا الكون كله، الله مستغن عنه. يقول الشخص طيب فلما خلقه لحكمة، خلقه إيش؟ لحكمة. وأما بالنسبة لنا فالحكمة من خلقنا معلومة منصوص عليها في كتابه سبحانه وتعالى. وبين أيضا أن السماوات والأرض وما فيها خلق أيضا لأجل تحقيق هذه الحكمة، وهي عبادة الله تبارك وتعالى. قال محيط بكل شيء وفوقه، محيط بكل شيء وفوقه. من هو؟ الله. وقد أعجز عن الإحاطة خلقه، أي هو محيط بكل شيء وفوق كل شيء، كما دل على ذلك نصوص الشرع، قوله وقد أعجز عن الإحاطة خلقه، أي أعجزهم بعظمته من أن يحيطوا بوصفه أو ذاته سبحانه وتعالى. فالله يقول ولا يحيطون به علما. وقد أنكرت المعتزلة وكذا الأشاعرة وغيرهم كما تعلمون صفة الاستواء، وإنكارهم للاستواء مبني على إنكارهم لصفة العلو أصلا، فهم لا يثبتون صفة العلو. وسبب أيضا إنكارهم للعلو من يعرف ما هو؟ عشان نعرف التسلسل في مسألة الإنكار، لأني قلت لكم قبل أمس أن الانحراف يجر إلى انحراف، فتجدهم يركبون مسائل الانحراف على انحراف ماذا؟ على انحراف سبب. فهم أنكروا الاستواء لأنهم ينكرون العلو، وهم أنكروا العلو لأنهم ينكرون شيئا آخر تورطوا فيه، الجهة،
ينكرون إيش؟ الجهة. فهم يقولون لو جعلنا الله في جهة لا إيش؟ حيزناه، جعلناه في حيز، جعلناه في مكان. ولذلك ترتب على كل انحراف آخر. قلنا وهم ينكرون العلو حتى لا يقال بأن الله في جهة فيحيزونه، فإنه إذا كان في جهة، هذا بزعمهم، فإنه إذا كان في جهة فإنه هذا يعني أن الله جسم، أن الله جسم، والله منزه، هم يقولون هذا، والله منزه من أن يكون إيش؟ جسم. طيب، هل يقال بأن الله في جهة؟ هل يقال بأن الله في جهة؟ السلف يقولون لا يصح عند مثل هذا السؤال أن تجيب بقولك ليس في جهة، ولا أن تقول بأنه في جهة. يقولون لا بد من التفصيل، لا بد من إيش؟ من التفصيل. فلا يصح أن تقول بأنه في جهة ولا أنه ليس في جهة، لكن لا بد أن تفصل. طيب، في أثناء تفصيلهم عليهم رحمة الله تطرقوا لشبه يثيرها الغير، لشبه يثيرها الغير، فقالوا إن كان المراد بالجهة جهة السفل فهذا إيش؟ هذا باطل، لأن النصوص ماذا؟ ترده، النصوص ترده، كما أن السفل ليس صفة إيش؟ كمال بالنسبة له عز وجل، فهو يعارض كمال الله جل جلاله. قالوا وإن كان المراد أنه سبحانه وتعالى في العلو، أنه في العلو ومخلوقاته تحيط به، وهذا قد فهمه البعض من قوله آمنتم من في السماء، ففهموا أن الله في السماء وأن السماء إيش؟ تحيط به، فهذا الأمر أيضا باطل، هذا الأمر باطل، فإن الله سبحانه وتعالى لا يحيط به شيء من مخلوقاته، وكيف للسماء أن تحيط بالله عز وجل والله يقول وسع كرسيه السماوات والأرض؟ وكيف للسماء أن تحيط به سبحانه وتعالى والسماوات السبع والأرضون السبع على أصبع من أصابع يوم القيامة؟ وكيف لها أن تحيط به والله عز وجل يقول والله سبحانه وتعالى يقول السماوات مطويات بيمينه؟ لأن هذا الأمر مستحيل. قال وإن كان المراد بالجهة أن الله في جهة العلو المطلق فهذا صحيح، ولكن وركز على هذا، ولكن لا تأتي لفظة الجهة إلا مقرونة بإيش؟ بالعلو. يعني لا يصح أن تقول بأن الله في جهة إلا إذا كنت ستقرنها بإيش؟ بالعلو المطلق. فيصح أن نقول بأن الله عز وجل في جهة إيش؟ في جهة العلو المطلق. ما معنى المطلق؟ يعني لا شيء فوقه، يعني لا شيء فوقه ولا يحيط به شيء، ولا يحيط به شيء. فهذا المعنى صحيح. أما أن تأتي لفظة الجهة مجردة فهذا لا يصح، حتى لو كنت تعتقد ما ذكرناه من أن المقصود جهة العلو المطلق. لماذا؟ لأنك عندما تتكلم عن هذا الأمر قد يفهم السامع فهما يعني معوجا منحرفا عن منهج أهل السنة والجماعة. إذن فالمولى جل وعلا هو في جهة العلو المطلق. ومسألة أدلة العلو والاستواء يعني كثيرة جدا، حتى أنك تعجب والله من أن يأتي أحد وينكر هذه الصفة. ولذلك أطال شيخ الإسلام تيمية كثيرا في كتبه في مناقشة هذه المسألة، يعني مسألة العلو ومسألة الاستواء، يعني ولا يكاد شيخ الإسلام تيمية يكون له مؤلف إلا ويذكر في هذه المسألة، سواء في كتابه درء تعارض العقل والنقل، نقض تأسيس الجهمية، منهاج السنة، الواسطية، الحموية، يعني كل كتبه التي ذكرها لا يكاد يترك هذه المسألة دون أن يثيرها ويأتي ويسرد الأدلة التي تثبت منهج أهل السنة والجماعة.
فلذلك المسألة محسومة بنص القرآن والسنة، كما أنها محسومة عقلا، كما أنها محسومة عقلا. وذلك أن العقل يقتضي العقل أن الشيء إن لم يكن في السفل فهو أين؟ فهو في العلو، وبالتالي فإنه لا يمكن أن ينسب الله إلى العلو، لأن العلو صفة نقص، والله عز وجل ثبتت له صفات الكمال، فلا بد أن يثبت له ماذا؟ العلو. وحتى الفطرة نفسها، فطرة الإنسان تقتضي أن الله في العلو. ولذلك ذكر شيخ الإسلام تيمية قصة أبو المعالي الجويني إمام الحرم في وقته، وكان أشعريا، وكان في مجلسه ذات يوم كان يقرر مذهب الأشاعرة، كان الله ولا شيء. كان يستدل بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، كان الله ولا شيء وهو على ما كان عليه، كان الله ولا شيء وهو على ما كان عليه. والحديث ليس بهذه الصيغة، لكن قصد الجويني هنا هو إنكار العلو. ولذلك حذف موضوع العرش والماء، وإلا فقد جاء في الحديث أنه كان الله ولا شيء، وكان عرشه على الماء، كان عرشه على الماء. فكان هناك أحد طلابه يقال له أبو جعفر الهمداني، كان حاضر الدرس، فقال له: يا إمام، دعنا من هذه المسألة، اتركنا من مسألة الاستواء وإنكارها، لأنها مسألة محسومة بالقرآن والسنة، لكن ودي أسألك سؤال. قال: تفضل. فسأله سؤال فطري، سأله سؤال الفطرة. قال له: يا إمام، ما تقول في تلك الضرورة القلبية الملحة التي تدفعني جهة السماء وقت الدعاء؟ يقول: خلاص، خلنا من موضوع الاستواء والعلو، أبغاك تجاوبني. أنا شيء في نفسي إذا صرت أدعو الله عز وجل أجد أن قلبي يتجه جهة السماء، هذا وش تقول فيه؟ يقولون: فضرب أبو المعالي الجويني رأسه بيده هكذا وقال: حيرني الهمداني، ثم اعتذر عن درسه ذلك اليوم. هذا السؤال حيره. وفي اليوم التالي عاد إلى درسه وأعلن توبته مما كان يقول، بناء على هذا السؤال. فالفطرة تدل على أن الله تبارك وتعالى في العلو، وهو شعور يشعر به الإنسان في نفسه حتى وهو يدعو. تجد الإنسان يدعو مطأطئا رأسه، لكن قلبه يتجه جهة السماء، هذا دليل فطري. والتأويل طبعا الاستواء أوله بالاستيلاء، المعتزلة والأشاعرة وغيرهم أولوا الاستواء بالاستيلاء. ومعلوم أن طريقة المؤولين في التأويل أحيانا تكون بزيادة كلمة، أحيانا بزيادة حرف، أحيانا بإنقاص حرف أو كلمة، أو بتغيير في الشكل. لما جاءوا مثلا إلى مسألة نزول الله عز وجل قالوا: الذي ينزل ليس الله، إنما الذي ينزل في حديث النزول قال: ينزل ربنا، قالوا: لا، الذي ينزل ليس الله، إنما الذي ينزل أمر آخر. ما هو؟ قالوا: ينزل رحمته، ينزل ربنا أي رحمة ربنا أو ملائكة ربنا أو أمر ربنا. قالوا: ليس الذي ينزل هو الله، لأنهم أصلا لا يثبتون صفة العلو عشان يتكلمون عن مسألة النزول، مع أن الرد عليهم سهل جدا في مثل هذا. لو مثلا أسهل الردود عليهم وهو رد مفحم، لو قلنا بأن الذي ينزل هو الرحمة أو الأمر أو الملائكة، هل لها أن تقول: من يدعوني فأستغفر له، من يستغفرني فأغفر له، من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه؟ هل الملائكة تملك أنها تقول هذا أصلا؟ هل الأمر أو الرحمة تملك أنها تقول هذا؟ إطلاقا. ثم لو أن المقصود مثلا نزول الرحمة أو الأمر أو الملائكة فيه كلمة واحدة ما كانت ستضرنا النبي صلى الله عليه وسلم يأتي بها، صح ولا لا؟
يعني الإنسان لا يختصر إلا إذا كان الكلام يحتاج إلى اختصار، وهذا لا يعني لا ليس هناك ما يدعو إلى الاختصار والحذف. أيضا يعني من بديهيات العقول أن الفعل الفعل ينسب إلى من قام به، ما ينسب إلى واحد ثاني. قال ينزل ربنا، أسند الفعل إلى الله عز وجل، ولا يمكن أن يسند الفعل إلى شخص آخر، هذا لا يمكن أن يكون. يعني لا يمكن أن أفعل فعل ثم يسند إلى شخص آخر إلا إذا كان تزوير للحقائق، إلا إذا كان تزويرا للحقائق. فمثل هذا هو من تأويلاتهم في مسألة يعني النزول. كذلك تأويلهم يعني أحيانا بتغيير في الشكل، يعني وكلم الله موسى تكليما، كلم الله موسى تكليما. لما أرادوا أن يحرفوها ينكرون صفة الكلام، قالوا عكسوا في الإعراب، فجعلوا الذي بدأ بالتكليم هو من؟ الله. قالوا وكلم الله موسى تكليما، فكان الفاعل هو موسى، جعلوا موسى كاملا والله إيش؟ ناقصا، تعالى الله عما يقولون. وبعضهم يقول وكلم الله موسى تكليما، كلم يعني جرح بجروح الحكمة، فكان موسى حكيما. واضح ولا لا؟ وأحيانا يكون بزيادة حرف كما هو في الاستواء، قالوا الاستواء هو الاستيلاء، فزادوا حرف. وهناك منهج عند أهل السنة والجماعة في مسألة التأويل، فهم لا يقبلون التأويل إلا بأحد 4 شروط. لا يقبل التأويل إلا بأحد 4 شروط. لأن هل يوجد تأويل ولا ما يوجد تأويل؟ أحيانا قد يوجد تأويل. طيب هل يمكن أن تعطوني شيء فيه تأويل؟ أيوة، هذا تأويل ولا مجاز؟ ما نبغى نتصاقع مع أهل اللغة في المسألة هذه. طيب عندك ويبقى وجه ربك، وعندك قوله تبارك وتعالى كل شيء هالك إلا وجهه. لو جاء واحد وقال كل شيء هالك إلا وجهه، المراد الذات، هل يصح هذا أو لا يصح؟ يصح. كيف يصح؟ ما هو تأويل هذا؟ أليس صرف لللفظ عن ظاهره؟ إلى هذا يعني تعويل حتى على العقل يقبله، تعويل صحيح. إذن يمكن أن يكون هناك تأويل إيش؟ صحيح. كل شيء هالك إلا وجهه، أي كل شيء هالك إلا هو سبحانه وتعالى، إلا ذاته. طيب في قوله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، هذا أيضا لا، هذا لا يقبل التأويل بالوجه، لا يقبل التأويل بالذات. ولذلك لفظة الوجه في القرآن قد تقبل أحيانا التأويل وقد لا تقبل التأويل. فمثل قوله كل شيء هالك إلا وجهه يقبل أن يكون المراد هو الذات، لأن السياق يقبل، سيأتي معنا من ضمن الشروط، لأن السياق يقبل. لكن قوله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، نقول لا، المقصود هنا الوجه، صفة الوجه وليست الذات. السياق ما يقبل. ليش؟ أولا لأنه ورد في هذا السياق ويبقى وجه ربك، وردت الصفة ورد الذات، صح ولا لا؟ قال ويبقى وجه صفة، صح؟ ويبقى وجه ربك إيش؟ ذات. ويبقى وجه ربك مضاف ومضاف إليه. ثم لما أراد سبحانه أن يصف هنا، هل وصف الوجه ولا الذات؟ وصف الوجه. قال ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. لو أنه أراد أن يصف الذات فقد وصف الذات في موضع آخر، تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. لاحظت؟ فمثل هنا فنقول
يجوز أن يقال بأن الوجه، وهذا عند السلف، يجوز أن يقال بأن الوجه هو الذات في مثل قوله كل شيء هالك إلا وجهه، ولا يجوز أن يقال بأن الوجه هو الذات في مثل قوله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. واضح؟ طيب، وعلى هذا فما هي الشروط التي ذكرها أهل العلم لقبول التأويل؟ لقبول إيش؟ التأويل. أولا إقامة الدليل المقتضي لصرف النص عن ظاهره إلى مجازه. جيب لي دليل. خلاص؟ يعني الذي يقولون بأن الاستواء هو الاستيلاء، أعطني دليل بنيت عليه تأويلك. هل عندهم دليل؟ أبدا. عندهم بيت من الشعر، أحد يعرفه؟ استوى بشر على عراقي من غير قتال من غير سيف ولا دم مهراقي. إيه نعم، قالوا هذا هو الدليل. هذا ليس دليل، حتى هو أصلا هو لشاعر نصراني، ما هو حتى يعني شاعر يعني يعتبر شاعر مسلم أو شيء من هذا القبيل. هذا لا يعتبر دليل أبدا، واللغة لا تقبل مثل هذا أصلا، لا تقبل مثل هذا مطلقا. فليس في اللغة أن الاستواء بمعنى الاستيلاء. طيب، إذن هذا الشرط الأول. الشرط الثاني احتمال اللفظ للمعنى المجازي الذي ادعاه من حيث اللغة. احتمال اللفظ للمعنى المجازي الذي ادعاه من حيث اللغة. يعني مثلا هل تقبل لغة العرب، وهي محكمة في هذا لأن القرآن نزل بلغة العرب، هل تقبل لغة العرب أن يقال بأن الاستواء هو الاستيلاء؟ لا، ما تقبل. فاللفظ لا يقبل مثل هذا المعنى، لا يقبل مثل هذا المعنى الذي ادعاه من حيث اللغة. طيب، احتمال اللفظ، هذا الشرط الثالث، احتمال اللفظ للمعنى المجازي الذي ادعاه في ذلك السياق بعينه. احتمال اللفظ للمعنى المجازي الذي ادعاه في ذلك السياق بعينه. يعني لو قدر أنه فعلا من معاني كذا كذا، يعني من المعاني المجازية كذا وكذا، لكن هل هذا السياق الذي نحن بصدد الحديث عنه أو الذي نتحدث فيه، هل يحتمل هذا التأويل الذي ذهبت إليه؟ أنا أعطيكم مثال. أقول إني أرى إيش؟ عيونا. ما المقصود؟ أنتم تعرفون أن العين لها معاني إيش؟ مجازية، فقد يكون المقصود عين الإنسان، قد يكون المقصود عيون الأرض، قد يكون المقصود عين الشمس، قد يكون المقصود عيون المها التي يتغزل بها العرب. يعني العين لها عدة معاني. فلما أقول وأنا في هذا المكان أقول إني أرى عيونا، عيون البشر. طيب ليش ما أكون أنا أقصد عيون الأرض؟ السياق لا يحتمل إيش؟ لا يحتمل هذا التأويل، وإن كان من معاني العين عيون الأرض، لكن أن يقول قائل لا، السياق هنا غير محتمل لهذا. ليش؟ لأنك في المسجد، ولأن اللي قدامك ناس، ولأنه لا يوجد إيش؟ لا مها ولا شمس ولا إيش؟ ولا عيون أرض. لكن لو أني برا وقلت هذا الكلام واضح، قد يحتمل واضح. والمعنى أنه إن احتمل اللفظ تأويلا
في مكان واضح في سياق، فإنه قد لا يحتمله في سياق آخر. هذا واضح. وهذا الشرط الثالث من شروط التأويل حتى يقبل التأويل. الشرط الرابع إقامة الدليل على أن المراد هو ذلك المعنى المجازي الذي اختاره وليس غيره. إقامة الدليل على أن المعنى الذي اختاره، على أن المراد المعنى المجازي الذي اختاره وليس غيره. كالمثال السابق لو قال لي واحد وش الدليل على أنك قصدت عيون البشر؟ وش أقول له؟ دون بقية المعاني. أقول الدليل إن ما في، إحنا في المسجد ما في إلا نحن، ما في شيء آخر، يعني هذا دليل. واضح ولا لا؟ إذن هذه 4 شروط عند أهل السنة والجماعة لا يقبل التأويل إلا بها. ولذلك أي تأويل يمر عليك نزل هذه الشروط عليه، نزل هذه الشروط عليه. في حديث النبي صلى الله عليه وسلم ينزل ربنا عندما إذا بقي ثلث الليل الآخر. هل هذه شروط متوفرة بأن يكون أن يؤمن اللفظ على الحقيقة دون لو طبقت هذه الشروط على مسألة تأويل النزول لوجدت أن هذا التأويل الذي ذهبوا إليه لا ينطبق على مسألة النزول، وأنه صرف للنص عن حقيقته. يقولون مثلا ينزل أمر ربنا، وقد ورد في القرآن ما يؤيد هذا، ما يؤيد نزول الأمر. طيب صدقت، ورد في القرآن ما يؤيد أن أمر الله ينزل، فما الذي يمنع أن يكون يعني فلماذا لم يذكر هنا في النص، لماذا لم يذكر أن المراد نزول الأمر؟ لو كان هو المراد لذكره، ما دام أنه قد ذكره في موضع آخر، صح؟ ثم الأمر الثاني هو ما ذكرناه قبل قليل، أن لو كان الذي ينزل هو الأمر، واضح؟ فكيف يقول إيش؟ كيف يقول الأمر من يدعوني فأستجيب؟ هل الأمر شيء يعني مستقل ويملك صلاحية، واضح ولا لا، حتى يغفر لمن يشاء، واضح؟ والأمر الثالث لو افترضنا أن الذي ينزل هو الملائكة أو الأمر أو الرحمة، أين منتهاها في النزول؟ أين منتهاها؟ فين تنتهي؟ السماء الدنيا. قال ينزل ربنا إذا بقي ثلث الليل الآخر إلى إيش؟ إلى السماء الدنيا. طيب أنا وش أستفيد منها إذا هي تصل السماء الدنيا وتوقف؟ وش فائدتي أنا؟ الحكمة التي لا نعرفها. كيف؟ أنا ما الفائدة إذن؟ ما الفائدة؟ أنا ماذا أستفيد؟ معناته أن هذا الكلام كله لا فائدة منه، ما في داعي أني أعرفه أنا، لأنه لا يترتب عليه شيء بالنسبة لي. هذا لو كان إيش؟ هذا لو كان المقصود ما ذكر معي ولا لا؟ وكان هذا الكلام بيكون من لغو الكلام، من لغو الحديث الذي لا فائدة من ورائه، معي ولا لا؟ هذا لا يمكن أن يكون. احنا ما ودنا ننجر إلى مسائل، لكن ترى مسألة النزول فيها أيضا مسائل مشكلة، فيها مسائل إيش؟ مشكلة. ولذلك يعني أذكر الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله سئل عن قضية ثلث الليل الآخر، ينزل ربنا إذا بقي ثلث الليل الآخر إلى السماء الدنيا. قالوا ثلث الليل الآخر لا يغادر الأرض، لا يغادر الأرض. يعني أنا عندي الآن ثلث الليل الآخر، بعد ساعة بيكون في مكان آخر، بعد ساعة بيكون في مكان آخر. قالوا كيف نفهم الأمر؟ واضح. بما أجاب الشيخ؟ قال ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء. أنت أجب بهذا وارتاح. وهناك جواب آخر يمكن أيضا أن يريح في هذا الباب. أولا كيفية النزول نحن لا نعلم ما المراد بالنزول، نعلم ما معنى النزول، لكن كيفية نعلم ما معنى النزول معلوم، لكن الكيفية الله أعلم. الله أخبرنا أنه ينزل ولم يخبرنا كيف ينزل. لكن خلوني أخذ غطى هذه، ولله المثل الأعلى مع الفرق. هذا غطاء صح، وضعته في يدي أحاطت به ولا ما أحاطت؟
لو افترضنا أن هذا الغطاء ينير من جميع الجهات أو ينير من جميع الجهات في أوقات مختلفة، هل يمكن أن تحيط يدي بهذه الإنارة التي تكون من أوقات مختلفة ولا ما يمكن؟ من الأمام، من الخلف، من الشرق، من الغرب، من الجنوب، من أي مكان، هل يمكن هذا؟ ليش؟ الإحاطة. يدي أكبر من إيش؟ من هذا الغطاء، فأحاطت به من كل مكان، وبالتالي فكل ما يبدر ويكون من هذا الغطاء فإن يدي إيش؟ تحيط به. ولله المثل الأعلى. نحن لا شيء بالنسبة لله عز وجل، والأرض ليست شيء يذكر بالنسبة لله جل جلاله. ولعل مر معكم مقارنة الأرض بالأجرام السماوية، وكيف أنهم وصلوا إلى أن الأرض حتى ترى بالنسبة للأجرام السماوية الأخرى أنها تحتاج إلى مجهر حتى يشوفون وين راحت. واضح ولا لا؟ وبالتالي فبالنسبة لله عز وجل الأمر يعني ليس فيه أي تعقيد. نعم. ممكن يا شيخ يكون في رد آخر هو الله سبحانه وتعالى مواقيته تختلف عن مواقيت البشر. مثال ذلك أن يوم عند ربك ألف سنة مما تعدون، فليس بالضرورة أن يكون الثلث الآن يعني يكون عند الله سبحانه وتعالى، يعني مقاييس الله سبحانه وتعالى تختلف عن مقاييس. لا، هو الله خاطبنا بما نفهم، يعني الله عز وجل خاطبنا بما نفهم ونعي وما ندرك، وهو لا يخاطبنا بما هو عنده وليس إيش؟ وليس عندنا. معي؟ طيب، أذان. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الماتن في المسألة 65 يقول رحمه الله، يقول: ونقول إن الله اتخذ إبراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما إيمانا وتصديقا وتسليما. الماتن هنا يثير مسألة، وهو يريد من خلالها أن يرد على طوائف المعطلة كالجهمية والمعتزلة وغيرهم ممن أنكروا صفة الخلة، وهي المحبة الخالصة، وأنكروا كلام الله فقالوا إن الله لا يحب ولا يتكلم. ولعل هذه المسألة هي أول بادرة للتعطيل، أول مسألة في التعطيل، إنكار الخلة والكلام. وأول من أنكر هاتين الصفتين وأول من جاء بمثل هذا الأمر هو رجل يقال له الجعد بن درهم، فجاء بإنكار خلة الله وصفة المحبة وإنكار كلام الله تبارك وتعالى. كيف وصلت هذه المعلومة إلى الجعد بن درهم؟ وصلت عن طريقين، عن طريق البيئة التي نشأ فيها، وكانت بيئة خليط من اليهود والنصارى والفلاسفة وغيرهم، والإنسان يتأثر ببيئته ولا شك، ولذلك خرج بهذه الشبهة وغيرها من الشبه التي تأثر بها. والأمر الآخر الذي وقد ذكره شيخ الإسلام تيمية عليه رحمة الله، ذكر أن الجعد بن درهم سلسلته في الأمر يهودية، سلسلته في هذه المسألة سلسلة يهودية. وإن ثبت هذا فلعلها محاولة من اليهود كسائر المحاولات الأخرى في تشتيت هذه الأمة وتفريقها بمثل هذه الشبه والبدع التي أثاروها فيها. فابن تيمية يرى أن الجعد بن درهم أخذ هذه المقالة عن أبان بن سمعان، وهو يهودي، وأبان بن سمعان قالوا أخذ هذه المقالة عن طالوت ابن أخت لبيد بن الأعصم،
طالوت ابن أخت لبيد ابن الأعصم، من هو يهودي. ولبيد ابن الأعصم هو الذي سحر النبي صلى الله عليه وسلم، وهو من اليهود، يهود المدينة. قالوا هذه سلسلة الجعد ابن درهم، وهي من أول المقالات الخطيرة التي ثارت في أوساط الأمة في ذلك الوقت. وذكر أهل العلم أن هذه المقالة كانت سببا في مقتل هذا الرجل اللي هو الجعد بن درهم، وذلك لأن مقالته مقالة خطيرة وكفرية، ويترتب عليها كفر وضلال للأمة. ويبدو أن الرجل استتيب فلم يتب من مثل هذه المقالة فقتل. قتله خالد بن عبد الله ليش القسري عام 119 للهجرة، عام 119 للهجرة، قتله يوم عيد الأضحى. قال ضحوا تقبل الله ضحاياكم فإني مضح بالجعد بن درهم، إنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا ولم يكلم موسى تكليما. قتل الجعد بن درهم خالد بن عبد الله القسري، لكنه قتل قد فرخ وقد فرخ. ولذلك كان قد يعني تتلمذ على يده من الجهم بن صفوان اللي أنشأ فرقة الجهمية، وهي فرقة كل ما جاءت به كفر في كفر، وهي تقريبا هو الرجل الوحيد والفرقة الوحيدة التي كفرها أهل السنة. حتى كان يقول يوسف بن أسباط وهو من مشايخ عبد الله بن مبارك، كانوا يقولون ما نحسب أحدا يعد الجهمية من أهل الإسلام. لهم مقالات خطيرة جدا، فهم يعتبرون كجماعة أو كفرقة هم أصول المعطلة. ثم فرخوا بعد ذلك المعتزلة، والمعتزلة فرخت الأشاعرة والماترودية إلى آخره. أي نعم. فلا يستهان بالبدعة، لا يستهان بالبدعة في بداياتها إن لم تدفن في مهدها سريعا، وإلا فرخت كما حصل من هذا الرجل. إن الله اتخذ إبراهيم خليلا أي حبيبا، وهذا مما خص الله تبارك وتعالى به إبراهيم. ولي في هذه المسألة تعليق، يعني حتى يأتي وقت الصلاة نخرج بها من هذه المسائل الكلامية، وهي مسألة محبة الله جل جلاله. هل سأل الإنسان نفسه يوما، يعني جلس مع نفسه وسأل نفسه هل الله يحبني؟ ترى هذه مسألة مهمة، ويجدر بك أن يكون هذا السؤال نصب عينيك دائما، هل الله يحبك أم أنه ليس كذلك؟ ومثل هذا السؤال ترى سيترتب عليه أمور بالنسبة لك، سيترتب عليه أمور كثيرة جدا. محبة الله يا إخوة إذا نالها العبد فقد نال شيئا لا يقدر بقدر ولا يوصف بوصف. ولذلك موسى عليه السلام عندما ألقى الله محبته عليه، ماذا فعلت محبة الله لموسى؟ تتبع حياة موسى وسيرة موسى، انظر ماذا فعلت فيه محبة الله. يا أخي حتى الكون، حتى أمور في الكون قلبتها له لصالحه لأجل المحبة. وإلا هل علمنا أن البحر انفلق لأحد غير موسى؟ هل علمنا بهذا؟ لا. فالله عز وجل إذا أحب عبدا هيأ له كل شيء، هيأ له كل شيء، هيأ له سبل الطاعة. ولذلك محبة الله تبارك وتعالى كانت تصاحب موسى في كل مكان، تجدها وهو في أرض البادية
عندما خرج طريدا شريدا، تجدها وهو يقاوم ويصارع فرعون، تجدها فيه عندما خرج من مصر ببني إسرائيل، تجدها معه وهو فين؟ وهو في التيه. هذه المحبة لم تترك موسى لحظة واحدة. وإذا تتبعت قصة موسى من أولها إلى آخرها لرأيت محبة الله تبارك وتعالى له في كثير، تبرز في كثير من الأمور التي كانت تحصل مع موسى عليه السلام. فالمحبة ليست شيئا هينا، ويجدر بالإنسان أن يسأل هذا السؤال، لأن الله يحب ويكره. الله يحب ويكره. كره الله انبعاثهم فثبطهم، كره الله انبعاثهم فثبطهم. ولذلك عندما يقصر الإنسان عن الطاعات، عن عمل الطاعات والصالحات، ألا يمكن، لا نجزم بهذا لكن نقول ألا يمكن أن يكون الله كره انبعاثه؟ ولذلك عندما تفوت الإنسان الطاعات والصالحات لا يستهين بالأمر، لا يستهين بالأمر. ترى لو كان الله يحبك لأقامك في الصف الأول، يعني ينبغي أن يرد هذا على ذهنك، لأن الله إذا أحب أولياءه هيأ لهم كل شيء. يقيمك في الصف الأول، يقيمك بين يديه في جوف الليل، يراك سبحانه وتعالى في كل وقت وأنت تاليا للقرآن قارئا له، يراك عاملا بأمره ونهيه، يراك داعيا إليه. كل هذه تراها من مفاهيم المحبة، من مفاهيم المحبة التي ينبغي أن يدركها الإنسان. ولذلك عندما يجد الإنسان أنه يعني مقصر في كثير من الطاعات والعبادات، ويرى أنه يوم بعد يوم يبتعد عن الله عز وجل، ترى الأمر فيه خطورة. يعني لا تستهين، لا تستهين، لأن الله عز وجل لو أحبك لأقامك في المكان الذي يحبك فيه. ولا يبعد الإنسان عن الله عز وجل إلا المعاصي والذنوب، ولا يقترب منه إلا المجاهد لنفسه، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. يقول أحد العلماء والدعاة، يقول في آخر أيام الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله، يقول في آخر أيام دروسي اللي كان يلقيها في الحرم قبل وفاته، يقول جاءني أحد الكبار المسؤولين فقال تزور معي الشيخ. يقول الشيخ كان له غرفة في حجرة في الحرم. يقول تعود معي الشيخ؟ قال قلت نعم، يعني نعوده. يقول فذهبنا نريد أن نزوره فقالوا ممنوع، الأطباء يمنعون زيارة الشيخ مطلقا. يقول فقال هذا المسؤول، يقول ورددنا مسؤولين كثر لم يتمكنوا من الدخول عليه. يقول فقال هذا المسؤول أما أنا فلا أقبل أن تردوني، لكن استأذنوا الشيخ، فإن أذن لي وإلا رجعت. يقول فدخلوا واستأذنوا الشيخ ابن عثيمين في أن يدخل عليه هذا الرجل ومعه هذا العالم وطالب العلم الداعية. يقول فأذن، يقول قالوا خلاص تفضلوا أذن لكم الشيخ. يقول وإلا فالأطباء يدخلون ويخرجون، يدخلون ويخرجون، يدخلون ويخرجون من حجرة الشيخ. يقول فقلت أما أنا أعتذر. يقول هذا الشيخ، يقول أنا أعتذر. يقول ما أردت أن يحرج الشيخ. قال لا الشيخ نص عليك، الشيخ نص عليك. يقول لا تدخل. يقول فدخلنا وسلمنا على الشيخ. يقول الشيخ وهي أول مرة أراه بعد مرضه. يقول فلم يكن على السرير، يقول وجدته ممددا على السرير ليس إلا جلد على عظم. يقول والله لا أحسب وزنه يصل 35 كيلو. يقول قلت في نفسي يعني سبحان ربي العظيم. السلام ورحمة الله. ما هذا البذل وهذا العطاء
وهو في هذه الحالة، يقول حتى اسطوانات الأكسجين معه، يقول بذل إلى آخر لحظة، وعطاء إلى آخر لحظة، ودعوة إلى آخر لحظة. يقول الشيخ توفي بعدها تقريبا حوالي 2 أو 3 أسابيع. يقول سلمنا على الشيخ ودعونا له ثم خرجنا من عنده، لكن يقول بقي هذا الأمر يعني في عقلي وقلبي لم أنسه. فهل تظن أن الله يعني يحب هذا الشيخ أو لا يحبه؟ ما أظن ولا أعتقد أنه بقي على تلك الحال إلى آخر لحظة وهو يدعو إلى الله عز وجل ويعلم الناس ويدرس ويقرر في المسائل وهو على تلك الحال إلا وقد بلغ من الله مبلغا، قد بلغ من الله مبلغا. فالمقصود أيها الأحبة أن الإنسان ينبغي أن يسأل نفسه دائما هذا السؤال، لأن هذا السؤال من شأنه أن يغير في مسيرة الإنسان، وأن يغير في حياته، وأن يغير في تعامله مع الله جل جلاله، ولا يتساهل ويرى أنه يوما بعد يوم يعني يضعف ويضعف ويضعف ويبتعد ويستهين بالأمر. وليس أيضا أمرا هينا أن الله يحبك، أن الله لا يحبك. والأخطر من ذلك والأعظم والأشنع أن يكون إنسان ممن يكرهه الله. هذا أمر والله خطير يا إخوة، هذا أمر خطير. ولذلك من علامات محبة الله عز وجل للعبد أن يوفقه للصالحات والطاعات. إذا وجدت أنك من أهل الخير، من أهل الاستقامة في مثل هذا الزمن الذي تعصف الفتن فيه بالعبد عصفا، يمسي فيها المرء مؤمنا ويصبح كافرا، ويصبح فيها كافرا ويمسي مؤمنا، عندما يجد أنه محافظ على الاستقامة في مثل هذا الزمن ومحافظ على الطاعات، ولا زال من أهل صيام النوافل ومن أهل قيام الليل ومن أهل الذكر لله تبارك وتعالى ومن أهل الدعوة إلى الله عز وجل، فليحمد الله. وهي علامة محبة ولا شك، هي علامة محبة ولا شك، لأنك إذا تلفت يمينا وشمالا لرأيت المتساقطين عن اليمين وعن الشمال، ممن كان يشار لهم بالبنان، ممن كان يتمنى حتى الجلوس معهم والنظر إليهم والاستماع إلى كلامهم، تجدهم يسقطون يتساقطون على الطريق هنا وهنا، وأنت ما شاء الله تبارك الله كالنخلة، العواصف تعصف بك لكنك لا تنكسر. هترى علامة محبة، علامة محبة وعلامة خير وعلامة أنك على خير ولك مكانة عند الله عز وجل، فاحمد الله تبارك وتعالى واستمر على هذا الخير الذي أنت عليه والطاعة، وتزود أيضا من الصالحات التي تزيد مكانتك عند الله جل جلاله. فلا شك أن الناس ليسوا عند الله سواء، ليسوا عند الله سواء في القدر ولا في المحبة. فأحب الخلق إلى الله عز وجل على الإطلاق هو من؟ النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يليه بعد ذلك الأنبياء والرسل، ثم يليه بعد ذلك الصالحين والصديقين والشهداء إلى آخره. فالمقصود أن الإنسان يزيد من الأمور التي تقرب من الله عز وجل، ويجاهد نفسه ويستعين بالله، وسيجد العون من الله تبارك وتعالى، لأن الله لا يبعد من أراده أبدا. أنت إذا أردت الله لا تظن الله يبعدك، ما يبعدك، لا يبعدك إلا ذنوبك، والله ما يبعدك من الله إلا ذنوبك. أما الله فإنه يقربك، وإذا اقتربت منه شبر اقترب منك ذراع، وإذا جئته مشية جاءك هرولة سبحانه وتعالى. فأرجو أن يفهم مثل هذا الأمر، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أوليائه وعباده الصالحين وممن يحبه إنه لذلك هو القادر عليه. ونستكمل إن شاء الله بعد الصلاة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.